مثلا او لا بشوف كيف. انا تفاجأت بيقول لي 800 دولار بالشهر، 300 دولار بالشهر وكذا. بدي هقول لك الشغلة مش قصة، بس في بندوق هو معاه برامج، قال لي تقدر مثلا انا بديك البرامج اللي عندي، بس قال لي اي امانه برامج اي حدا، ما قاليش انت امانه، قال لي اي حدا بده قول لي، حدا بديك البرامج اللي عندي انا ما بتشتغل عليها، تغلبت يا شغله بنضطر نروح.